Bonjour et bonsoir tout le monde et bienvenue dans une autre vidéo. C'est Ahmed Hamdis, Bac plus 5 ENCG Grade Master en gestion financière comptable. Et j'essaie de partager dans cette chaîne le maximum de valeur ajoutée, je dirais que ce soit dans mon expérience personnelle, académique et professionnelle. Aujourd'hui, on va essayer de parler des nouveautés sur le concours TAFSEM, concours ENCG après 2 ou lycée. Pour les gens qui ne me connaissent pas, je suis un étudiant qui a passé à l'ENCG après 2 ans à la fac en ayant juste Ashraf al-Watani. Et aujourd'hui, dans cette vidéo, je veux vous parler des nouveautés qui concernent ce concours. كيفاش كتبدا l'inscription, فين كيتقيدوا, اش من سيت, اش من ان سي جي نقدر نتفاعل ليها بتخوا مونسيون, واش نقدر نتهز في ان سي جي واخا ما عنديش مونسيون في الباك, وقتاش كيكون لو كونكور, واش نقدر ندوز اكثر من ان سي جي وحده, une ENCG se considère comme étant la meilleure, شنو les matières اللي نوجد pour chaque ENCG. نحاول نجاوبوا على كاع هاد les questions dans la vidéo d'aujourd'hui. Donc si tu es intéressé, كبر l'écran وكمل معايا la vidéo حتى الاخر. De même, je vous annonce qu'on a lancé un programme de préparation concours TAFSEM pour les étudiants Bac plus 2 et Bac plus 3. Une formation de 2 mois par un staff de prof ENCG Bac plus 5. Et ça sera une formation en ligne sur Zoom. Si vous êtes intéressé, envoyez-moi en privé sur Instagram TAFSEM باش نصيفط لكم les détails de la formation. هتلقاو le lien de l'Instagram ديالي في la description. Donc commençons par le commencement. Les conditions باش ندوز le concours. باي ذا واي العام اللي فات ان ايتيديون عندنا تهز في لا بريسيليكسيون باش يدوز كونكور ان سي جي واخا ما عندوش مونسيون في الباك, مي كانوا عنده دي نوت ديال لي سيمستر طالعين. دونك نو بيردي با اسبوار, واخا ما تكونش عندك مونسيون ديال الباك غير تفاع, اون سي جامي. سينون لي كونديسيون نورمال هي تكون عندك 12 في الباك و اون موين ديال 2 كفايته 12. سا ديبون دو شاك ان سي جي, كاين لي ان سي جي اللي كيصيب 12 وكاين لي ان سي جي اللي كيصيب 15. Donc n'hésitez pas à les ENCG du Maroc. La question que je reçois plus fréquemment مؤخرا هي واش كيشوف le nombre de mentions ou là كيشوفوا la note moyenne directement. La réponse est non, كيشوفوا la moyenne ديال التوك ou la moyenne de la licence directement. Concernant l'inscription, كتبدا في le mois 7, une fois تبدا نانونسي لكم في mon compte Instagram اللي غتلقاو كيف ما قلت لكم le lien ديالو في la description. التقييد ما كيكونش مجموع في سيت واحد بحال الكونكور ان سي جي طافيم ديال الباك, وانما كل ان سي جي كتدفع في السيت ديالها, وكل ان سي جي عندها السي خاص بها وعندها ان نومبر ديتيديون اكزاكت اللي كيتهز ديال لي études كيتهز من 5 حتى 30%. Ça dépend de chaque ENCG. Plusieurs pensent que ENCG Stat est la meilleure. Pour moi, tous les ENCG ont des points forts et des failles différents. Concernant les matières à préparer pour ce concours, normalement tu dois préparer les matières les qualités le S1 et le S4 plus la fiscalité et la recherche opérationnelle. اللي واخا ما قارينهم ما قراوهمش في الدو كيقدروا يتحطوا حيت لا فيسكاليتي باغ اكزومبل قارينها لي ENCG في الاس 4. Sinon, pour la compta de société et l'analyse financière, ما كيتحطوش le concours ENCG passerelle حيت les ENCG ما قارينهم. ولكن المهم هاد سي با اون ريغل, حيت كاين دي ماتيير اللي كيتحطوا واخا ما قارينهمش les ENCG. واخا في لو كونكور كيتحطوا غير 4 ماتيير, ولكن dans la plupart du temps ما كيانونسيو لي ماتيير دو كونكور اللي غادي يتحطوا effectivement في لو كونكور حتى un jour avant la date du concours. Sinon les affichاو قبل كيافيشيو غير لي تيم. باغ اكزومبل كيقول لك دوسي ديال الماتش, هاد الدوسي ديال الماتش خصك توجد فيه الاناليز ماتيماتيك, الجبر, ماتش فين, ستاتستيك, بروبا, ايشانتيوناج. قال لك عاوتاني الدوسي ديال انفيرونمون ايكونوميك جوريديك خصك توجد ليه الميكرو, الماكرو, انتروداكسيون ليكونومي, بروبليم ايكونوميك سوسيو, فينانس بيبليك, انتروداكسيون او دروا كوميرسيال, دروا دي زافير. دونك اون غرو خصك توجد تو لي ماتيير كاملين وتبدا لو بلو تو بوسيبل. ولو كونكور كيكون في لو ديبي دو موا 9, وكل ان سي جي عندها اون فورم ديفيرون ديال لو كونكور. مثلا ان سي جي اكادير كتحط ان كيو سي ام ديال 100 نقطه, 100 كيستيون دون 3 او 4 اور, وكتقدر تكون كل ماتيير في 10 او 20, وكتحط فيه لونغلي اي لا فيسكاليتي. اما ان سي جي وجده فراه كتقدر تحط الكونكور في 8 السوايع ما بين الصباح والعشيه, وكتحط صعيب بزاف. فريمون ان سي جي وجدك تحط كونكور صعيب, ولكن ما تمشيوش غلطين, حيت الا كنتي بريباري مزيان طا بليس دو شانس انك تهز في ان كونكور اللي صعيب على ان كونكور اللي ساهل. باغ اكزومبل واحد العام حط في ان سي جي فاسك كونكور باسريل اس 5 تحط واحد لا بروبابيليتي اللي صعيبه بزاف وطويله بزاف, والديغي ديال لي بروف كانت 25 دقيقه, سيتادير كو ما كاينش اللي يحرك فيه ستيل. هادشي خلى بزاف الناس ما كملوش الكونكور كاع, اون فوا خرجوا من لي بروف ديال البروبا خرجوا من لو كونكور ديريكتوم.
الوغ كو لو كونكور ملي كيكون صعيب راه كيكون صعيب على كلشي، دونك تقدر تخدم فيه غير على 4 بوين وتولي بسببها مهزوز في لو كونكور. لي زيكزام ديال لي سيمستر سون توتالمون ديفيرون على لي كونكور. ان كونكور اللي ساهل تقدر غير اون فوت داتونسيون تولي خارج عليك وخارج عليك على بلاصتك في ليكول، حيت كيكون بزاف مجاوبين مزيان. تقدر تدفع لكاع لي زي ان سي جي، وابري من يخرجوا لي ليست تختار وحده دوز لو كونكور ديالها، ما عندكش الحق دوز كثر من وحده حيت كاملين كيدوزوا في نهار واحد. Donc voilà, si vous avez n'importe quelle question sur ce concours TAFE passerelle NCG, n'hésitez pas à me laisser vos questions en commentaire ou en message privé sur Instagram. Je réponds à tous les messages et tous les commentaires. Peace out, Allah يسر لكم يا ربي.